اللاعب أحمد فؤاد بغدودة لاعب المصارعة الروماني، هل هو هارب أم استخدم الحق الدستوري له أن يلعب لأي بلد تقدر موهبته؟ قصة ظهرت ترند واتحكى فيها كتير، وتعالى نحكي لك الحكاية من الأول وأقول لك من هو أحمد فؤاد بغدودة. أحمد فؤاد بغدودة لاعب مصري حاصل على 8 ميداليات ذهبية في المصارعة الروماني. أحمد فؤاد بغدودة كان آخر مسابقة لي في تونس وحصل على الميدالية الفضية، والبعثة خلصت ومصر حصلت على 67 ميدالية منهم الذهبية ومنهم الفضية، والبعثة اتحركت من مطار تونس ونزلت عندنا مطار القاهرة، وبيعدوا البعثة ملقوش أحمد فؤاد بغدودة. دور على أحمد فؤاد، فين أحمد فؤاد؟ تليفونات، اتصالات، اللاعب راح فين؟ لقوا اللاعب سافر إلى فرنسا. فبدأت الاتصالات بتاعتنا ومخاطبة الاتحاد الدولي لضمان حقوق الاتحاد المصري للمصارعة الروماني في قصة أحمد فؤاد بغدودة. طبعا الاتحاد المصري قال لك احنا بنحط له كل الدعم وبنصرف عليه وبنديله والقصة، وقال وعاد والقصة كده. خرج علينا والد اللاعب وفجر المفاجآت، قال لك ان اللاعب كان يتقاضى راتبا 2200 جنيه. لاعب حاصل على 8 ميداليات ومصنف عالميا يحصل على 2200 جنيه فقط لا غير. والمكافأة الأخيرة كانت له 16000 جنيه. تخيل لعيب حاصل على 8 ميداليات بياخد 16000 جنيه. محمد مجدي جفشة عندنا في الأهلي ما بيباصيش كورتين وبياخد ملايين. عندنا مشكلة كبيرة. خد بقى الكبيرة، ال 16000 جنيه اتخصم منهم 14800 جنيه ضرايب، وتبقى للاعب 1200 جنيه. ما تغدوش في بابا دوحة. أي كمية فساد في الألعاب الرياضية، أي كمية عدم اللامبالاة، إيه أكل حقوق الناس ده؟ هستنى من حضراتكم إنكم تقولوا لي هل أحمد فؤاد بغدودة والتصرف الذي فعله هذا حقه الدستوري الذي يكفله له القانون أن يمثل أي دولة تقدر مهارته وإمكانياته؟ فهل خروج أحمد فؤاد لتمثيل فرنسا حقه، أم يعتبر لاعب هارب خان بلده وخان الأمانة؟ هنتظر من حضراتكم في تعليقاتكم، هتقولوا لي رأي حضراتكم إيه، ونخش على اللي بعده. ولكن ما تنساش اللايك والشير والسبسكرايب دعما لأخوك الحلواني عشان يقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ولقاء جديد في الكورة مع حلاوة. حلقة النهاردة شيقة، قصة أحمد فؤاد بغدودة قصة وحكاية كبيرة، لازم حضراتكم تقولوا لنا آرائكم فيها إيه، وهل ده حقه أم لا. مطولش عليكم، عندنا مؤتمر الرئيس المعزول لنادي الزمالك الأستاذ مرتضى منصور. هجرى لحضراتكم أهم البيانات اللي قالها ونعلق عليها مع بعض. مرتضى منصور يتحدث، بيقول لك الراجل اللي معاه جن اللي اسمه موسيماني نحن لم نتفاوض معه نهائيا كفرقة الزمالك، والمدرب اللي عندنا قده 100 مرة، وهات لي دليل واحد على ان احنا تفاوضنا معاه. نعدي دي، خش في اللي بعدها. فريق اليد
عندما يكسب أو يفوز، بمعنى أدق عندما يفوز فريق اليد ينسب الفوز للأسطورة أحمد الأحمر، وعندما يهزم ينسب كل الخسائر وكل الضغائن لابني أحمد مرتضى. ولولا أحمد مرتضى عاشق للقيان الزملكاوي، لولا أنه يبذل جميع الجهد. الخبر الثالث بيقول لك لاعب بيدخل الهدف بظهره، هو بيتكلم هنا عن النادي الأهلي، لاعب بيحرز الهدف بظهره وأطهر الطاهر بيضيع لكم بلنتي، ورئيس الترجي يستقيل، والفرقة 5 إصابات فرقة الترجي، وجمهور يفتعل الأزمات، كل هذا لصالح النادي الأهلي. قول لي يا محمود يا خطيب بتعملها ازاي؟ نعلق احنا بقى وناخدها خبر خبر. حتة موسيماني دي حاجة ما تخصناش احنا كمحللين، او انا كحلاوة ما تخصنيش. موسيماني مدرب كبير، وهو يعلم تمام العلم ان الزمالك لا يستقر معه مدربين، ومنظومته 90% فساد. فبالتالي موسيماني ليس بالرجل الغبي انه يجي فرقة مهلهلة ومنظومة مذبذبة يضيع تاريخ بناه عشان يجي الزمالك يضيع. ولكن موسيماني له كل الاحترام، ولكن مرتضى بيتكلم ان موسيماني معاه جن. تصريحاته النهارده كلها واخدها لحته الجن والعفاريت، وما يثبت كلامي هذا التصريح الاخير عن النادي الاهلي. يقول لك اللاعب بيجيب جون هدف بظهره، يعني ظهره للمرمى وحط هدف، واطهر الطاهر بيضيع لكم بلنتي، والترجي بيفتعل الازمات مع الامن جماهير الترجي، فبالتالي تمنع من حضور المباريات، واللعيب يضيع لكم البلنتي. طب ما تقول لنا برضو المدرب بتاعنا بيدرب ازاي؟ سيدي الفاضل، هذا عبث كروي، هذا الايجيبشن ليج. مرحبا بحضراتكم في ارض الالغاز. مرتضى منصور طالع يعمل فرقعة اعلامية رغم انه هو رئيس معزول بأي صلاحية، يدخل النادي ويطلع في مؤتمر صحفي ويفتعل كل هذه الضغائن والأزمات ويسب ويقول القيل والقال وجال وعاد وراح وجاب جنب بظهره. سيدي مرتضى منصور، انت بتوصلنا لايه؟ انت رئيس نادي. تعالى بقى هسيبك من اللغة العربية والفصحى واللي رايحة واللي جاية، هكلمك بقى بالبلدي. حضرتك رئيس نادي، عن اي طريقة تتحدث؟ انت بتكلمنا وعاوز توصل لنا ايه؟ انت وراك جماهير بالملايين، هتوصل لهم ان الاهلي بيلعب بالسحر؟ سيد الفاضل، مفيش الكلام ده في الكورة. سحر ايه؟ السحر ما خلاكش انت رئيس جمهورية ليه؟ ما بتعرفش تدفع؟ فقير. وصلت الزمالك لمهزلة ومضحكة كروية بكل ما تعنيه الكلمة من معنى. فريق عريق مؤسس 1911، اديله فوق 110 عام، وصلته للمهزلة الكروية. فريق يحمل جميع البطولات، جميع البطولات الكروية في القارة الإفريقية يحملها في خزائنه. ماذا تفعل أنت؟ ماذا تتحدث أنت؟ أرجوك ارحمنا، رجل عديت 80 سنة، احترم سنك لأن سنك لم يحترمك. أرجو من حضراتكم إن أنا النهاردة اتكلمت بأسلوب محترم شوية مع مرتضى منصور، عشان أقسم بالله حرام السيئة اللي تاخدها عشان خاطره. فالواجب علينا التنبيه إن حلقة النهاردة كانت عصيص مرتضى منصور بيتكلم الخبر الثالث عن أحمد مرتضى وكرة اليد، إن الفرقة لما بتفوز بينسبوا الأمر لأحمد الأحمر أسطورة الزمالك، الأسطورة المحترمة اللي نكون لها كل احترام وتقدير. وعندما تهزم الفرقة ينسبوا الهزيمة لأحمد أمير.
لاحمد مرتضى منصور. اسف حضرتك، ابنك ما بيعملش حاجه في الكوره. فرقه الزمالك معروفه ان فرقه مكفوله على نفسها في كره اليد، وفرقه من عمالقه كره اليد، من قبل ما تيجي لا انت ولا ابنك ولا اولادك ولا تخشوا العزبه. عشان تيجي النهارده تفهمني ان واحد من اسطوره نادي الزمالك، ومحدش يختلف معايا من جمهور الزمالك، ان احمد الاحمر من اسطوره نادي الزمالك، وتيجي تقول لي اصل احمد ما عملش حاجه، ولا احمد ليه كل الفضل. انت شغال تنسب الفضل لاولادك ليه؟ انت ما فيش حاجه بتحصل في النادي حلوه الا اللي اولادك فيها. اي حاجه تاني لا. لجنه الكره اللي شغاله دي دلوقتي وبتدير النادي لو نجحت هتقول رغم ان انت معزول وابنك مستقيل والثالث لا يفهم شيء في الكوره، ولكن عند نجاح اي شيء هتقول ابني ابني ابني. اسوريو كسب مباراه، اول مباراه جه قلت ده امير اللي جايبه، ولجنه الكوره ما جابتوش، محدش يعرفه. وعندما تتوالى الهزائم تقول ماليش فيه، انا راجل معزول. النهارده طلع يقول نادي الزمالك عاوز 100 مليون جنيه خلال اسبوع، ان لم تاتي الفلوس سيوصل النادي لمهزله. ما انت اللي وصلته، انت اللي وصلته بكتر القواضي وكتر الكلام وكتر الحكاوي. مرتضى منصور ارحل عن الكره المصريه، احترم تاريخ النادي واحترم سنك، لان سنك عدى ال80، وانا من باب تربيتي ما اقدرش اعيب في شخص عدى ال80 سنه. واسف لحضراتكم على الاطاله، وانتظر من رد حضراتكم على احمد فؤاد بغدوده، هل هو هارب ام استخدم حقه الدستوري؟ وسلام من الله عليكم ورحمه الله وبركاته.